بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعل كل أمري يسهل ويتم بخير. اللهم انزل علي التوفيق والرزق والنجاح. اللهم اجعل دخولي في أموالي وأعمالي بركة وخيرا. اللهم أعني على تحقيق أهدافي وتسهيل أموري. اللهم بارك في جميع خطواتي وأعمالي. اللهم اجعل كل أمري مبرورا ومستحقا لرضاك. اللهم أنعم علي بالتوفيق والرزق والسعادة. اللهم اجعل كل ما أفعله يجني خيرا لي ولعبادك. اللهم اجعل دخولي في أموالي وأعمالي مليئا بالخير. اللهم بارك في وقتي وجودي ورزقي. اللهم اجعل أيامي مباركة وممتلئة بالرزق. اللهم أعني علي كل خير وبارك في كل أمر به. اللهم اجعل كل خطوة أخطوها ناجحة ومبرورة. اللهم صل وسلم على نبيك محمد. اللهم اجعل كل أمري يتم بتوفيقك ورضاك. اللهم انعم علي بالطمأنينة والسلام في قلبي. اللهم اجعل أموالي وأعمالي بركة وخيرا. اللهم بارك في زماني وأعمالي ورزقي. اللهم أنعم علي بتوفيقك ومغفرتك. اللهم اجعل كل أمري سهلا وميسرا. اللهم افرغ علي رحمتك وفضلك. اللهم اجعل كل أمري يتم بخير ورضاك. اللهم أعني على تحقيق ما أرجوه. اللهم اجعل كل أعمالي مسهولة ومباركة. اللهم بارك في حياتي وأعمالي ووقتي. اللهم أنعم علي بالسلامة والرزق والتوفيق. اللهم اجعل كل أمري ينجح ويتم برضاك. اللهم أعني على جميع ما أفعل وتصرف برحمتك. اللهم اجعل كل أحلامي وأماني محققة بفضلك. اللهم بارك في جميع أيامي وأعمالي ورزقي. اللهم اجعل كل شيء أملكه وأقدم عليه خيرا. اللهم أنعم علي بالرزق والتوفيق والسلامة. اللهم اجعل كل أمري يستمر بالخير والبركة. اللهم أعني على تحقيق ما أرجوه وتوفيقك. اللهم اجعل كل أمري ميسرا ومباركا. اللهم بارك في أعمالي ورزقي ووقتي. اللهم أنعم علي بكل خير ونعمة. اللهم اجعل كل أمري يسهل ويتم برضاك. اللهم أعني على التوفيق والرزق والطمأنينة. اللهم اجعل كل أمري موجزا ومبرورا. اللهم بارك في أيامي وأعمالي وأموالي. اللهم أنعم علي بتوفيقك وفضلك. اللهم اجعل كل أمري ينجح ويستمر بخير. اللهم صل وسلم على نبيك محمد. اللهم اجعل كل خطواتي ميسرة ومبروكة. اللهم أعني على تحقيق أماني وحلول الفرج. اللهم اجعل أيامي مباركة وممتلئة برزقك. اللهم بارك في كل أعمالي ومستقبلي. اللهم أنعم علي بتوفيقك والرزق والسعادة. اللهم اجعل كل أمري يسر ويستحق خيرا. اللهم أعني على صنع الخير والتوفيق. اللهم بارك في زماني ووقتي وأعمالي. اللهم اجعل كل ما أفعله يؤدي إلى خير.
اللهم اجعل نعم علي بالرضا والطمانينة. اللهم اجعل كل أحلامي وأماني محققة. اللهم أعني على تسهيل كل أمري ونجاحه. اللهم بارك في كل ما أملكه واستعمله. اللهم اجعل كل ما أسعى إليه ممتلئا بالخير. اللهم انعم علي بالرزق والتوفيق والسلامة. اللهم اجعل كل أمري يتم برضاك وخيرك. اللهم أعني على تحقيق أهدافي ورزقي. اللهم بارك في أيامي وأعمالي ووقتي. اللهم اجعل كل أمري ناجحا ومبروكا. اللهم انعم علي بتوفيقك وفضلك ورحمتك. اللهم اجعل كل أمري مسهولا ومباركا. اللهم أعني على كل خير وحسنة. اللهم بارك في أموالي وأعمالي ووقتي. اللهم اجعل كل أمري يستمر بخير وبركة. اللهم أنعم علي بالرزق والسعادة والطمانينة. اللهم اجعل كل أمري متمما وموفقا. اللهم أعني على نعمتك ورحمتك. اللهم بارك في كل أيامي وأعمالي وأموالي. اللهم اجعل كل أمري ينجح ويستمر بخير. اللهم أنعم علي بكل خير. اللهم احفظني من كل شر وسوء. اللهم اجعل قلبي متوجها إليك دائما. اللهم أعني على تحصين نفسي وأهلي. اللهم احفظ أولادي ومن أحب برحمتك. اللهم أنزل علي السلامة والرزق. اللهم اجعل كل ما أفعله خيرا ومبروكا. اللهم أعني على صنع الخير والنجاح. اللهم احفظ أموالي وأعمالي ومساعي. اللهم اجعل قلبي مستقيما وروحي نقية. اللهم أنعم علي بالتوفيق والرضا. اللهم اجعل كل أمري موجزا برضاك. اللهم أعني على تحقيق أهدافي وأحلامي. اللهم احفظني من كل مضر ومكر. اللهم اجعل كل أيامي مباركة وممتلئة بالرزق. اللهم أعني على تسهيل أموري وفرجي. اللهم احفظ أهلي وأولادي وأحبتي. اللهم اجعل كل ما أملكه وأستعمله مباركا. اللهم أنعم علي بالسلام والرزق والتوفيق. اللهم احفظ قلبي ونفسي وروحي. اللهم أعني على كل خير وبركة في حياتي. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعل كل أمري يسهل ويتم بخير. اللهم انزل علي التوفيق والرزق والنجاح. اللهم اجعل دخولي في أموالي وأعمالي بركة وخيرا. اللهم أعني على تحقيق أهدافي وتسهيل أموري. اللهم بارك في جميع خطواتي وأعمالي. اللهم اجعل كل أمري مبرورا ومستحقا لرضاك. اللهم أنعم علي بالتوفيق والرزق والسعادة. اللهم اجعل كل ما أفعله يجني خيرا لي ولعبادك. اللهم اجعل دخولي في أموالي وأعمالي مليئا بالخير. اللهم بارك في وقتي وجودي ورزقي. اللهم اجعل أيامي مباركة وممتلئة بالرزق. اللهم أعني علي كل خير وبارك في كل أمر به. اللهم اجعل كل خطوة أخطوها ناجحة ومبرورة. اللهم صل وسلم على نبيك محمد. اللهم اجعل كل أمري يتم بتوفيقك ورضاك. اللهم انعم علي بالطمانينة والسلام في قلبي. اللهم اجعل أموالي وأعمالي بركة وخيرا. اللهم بارك في زماني وأعمالي ورزقي.
اللهم أنعم علي بتوفيقك ومغفرتك. اللهم اجعل كل أمري سهلا وميسرا. اللهم افرغ علي رحمتك وفضلك. اللهم اجعل كل أمري يتم بخير ورضاك. اللهم أعني على تحقيق ما أرجوه. اللهم اجعل كل أعمالي مسهولة ومباركة. اللهم بارك في حياتي وأعمالي ووقتي. اللهم أنعم علي بالسلامة والرزق والتوفيق. اللهم اجعل كل أمري ينجح ويتم برضاك. اللهم أعني على جميع ما أفعل وتصرف برحمتك. اللهم اجعل كل أحلامي وأماني محققة بفضلك. اللهم بارك في جميع أيامي وأعمالي ورزقي. اللهم اجعل كل شيء أملكه وأقدم عليه خيرا. اللهم أنعم علي بالرزق والتوفيق والسلامة. اللهم اجعل كل أمري يستمر بالخير والبركة. اللهم أعني على تحقيق ما أرجوه وتوفيقك. اللهم اجعل كل أمري ميسرا ومباركا. اللهم بارك في أعمالي ورزقي ووقتي. اللهم أنعم علي بكل خير ونعمة. اللهم اجعل كل أمري يسهل ويتم برضاك. اللهم أعني على التوفيق والرزق والطمأنينة. اللهم اجعل كل أمري موجزا ومبرورا. اللهم بارك في أيامي وأعمالي وأموالي. اللهم أنعم علي بتوفيقك وفضلك. اللهم اجعل كل أمري ينجح ويستمر بخير. اللهم صل وسلم على نبيك محمد. اللهم اجعل كل خطواتي ميسرة ومبروكة. اللهم أعني على تحقيق أماني وحلول الفرج. اللهم اجعل أيامي مباركة وممتلئة برزقك. اللهم بارك في كل أعمالي ومستقبلي. اللهم أنعم علي بتوفيقك والرزق والسعادة. اللهم اجعل كل أمري يسهل ويستحق خيرا. اللهم أعني على صنع الخير والتوفيق. اللهم بارك في زماني ووقتي وأعمالي. اللهم اجعل كل ما أفعله يؤدي إلى خير. اللهم اجعل نعم علي بالرضا والطمأنينة. اللهم اجعل كل أحلامي وأماني محققة. اللهم أعني على تسهيل كل أمري ونجاحه. اللهم بارك في كل ما أملكه واستعمله. اللهم اجعل كل ما أسعى إليه ممتلئا بالخير. اللهم أنعم علي بالرزق والتوفيق والسلامة. اللهم اجعل كل أمري يتم برضاك وخيرك. اللهم أعني على تحقيق أهدافي ورزقي. اللهم بارك في أيامي وأعمالي ووقتي. اللهم اجعل كل أمري ناجحا ومبروكا. اللهم أنعم علي بتوفيقك وفضلك ورحمتك. اللهم اجعل كل أمري مسهولا ومباركا. اللهم أعني على كل خير وحسنة. اللهم بارك في أموالي وأعمالي ووقتي. اللهم اجعل كل أمري يستمر بخير وبركة. اللهم أنعم علي بالرزق والسعادة والطمأنينة. اللهم اجعل كل أمري متمما وموفقا. اللهم أعني على نعمتك ورحمتك. اللهم بارك في كل أيامي وأعمالي وأموالي. اللهم اجعل كل أمري ينجح ويستمر بخير. اللهم أنعم علي بكل خير. اللهم احفظني من كل شر وسوء. اللهم اجعل قلبي متوجها إليك دائما. اللهم أعني على تحصين نفسي وأهلي. اللهم احفظ أولادي ومن أحب برحمتك. اللهم أنزل علي السلامة والرزق. اللهم اجعل كل ما أفعله خيرا ومبروكا. اللهم أعني على صنع الخير والنجاح. اللهم
اللهم احفظ أموالي وأعمالي ومساعي. اللهم اجعل قلبي مستقيما وروحي نقية. اللهم أنعم علي بالتوفيق والرضا. اللهم اجعل كل أمري موجزا برضاك. اللهم أعني على تحقيق أهدافي وأحلامي. اللهم احفظني من كل مضر ومكر. اللهم اجعل كل أيامي مباركة وممتلئة بالرزق. اللهم أعني على تسهيل أموري وفرجي. اللهم احفظ أهلي وأولادي وأحبتي. اللهم اجعل كل ما أملكه وأستعمله مباركا. اللهم أنعم علي بالسلام والرزق والتوفيق. اللهم احفظ قلبي ونفسي وروحي. اللهم أعني على كل خير وبركة في حياتي.